عليكم السلام محبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 940، وهي في كتاب المحمديون بين إهلاك قادم وإهلاك بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، ونحن في محور الإهلاك الجزئي أو التعذيب. وفي هذه الحلقة نواصل ما جاء في تاريخ المنتظم لابن الجوزي في مظاهر ما كان يحدث في القرن الرابع من إهلاك جزئي وتعذيب. يقول: ثم دخلت سنة 30 و300، يعني سنة 330. يقول: وفي نصف ربيع الأول بالغ الكر، طبعا الكر اللي هو وحدة مقياس أو وحدة مكيال أو وحدة وزن، مش عارف. الكر الحنطة 210 دنانير، والكر الشعير 120 دينارا. يقول لك يبقى: وأكل الضعفاء الميتة، ودام الغلاء، وكثر الموت بين الناس، دي مجاعة بقى. وشغل الناس يعني اشتغل الناس يعني بالمرض والفقر، وتقطعت السبل، يعني كان في قطاع طريق في كل مكان. وترك التدافن للموتى، مش عند حد بقى، مش حد يقدر ينفر حد، الناس كترت الموت والناس ضعاف. واشتغل الناس عن الملاهي واللعب، يلعبوا فين بقى؟ طبعا الذي يحدث لما تترك الجثث لابد ان يحدث وباء. في يوم الجمعة الأربعاء خلال من شهر ربيع الآخر، قام رجل من العامة في جامع الرصافة والإمام يخطب، فلما دعا للمتقي لله اللي هو الخليفة قال له العامي: كذبت، ما هو بالمتقي؟ ده راجل بقى بيعترض. قال لك: فأخذ وحمل إلى دار السلطان، حطه في السجن. ولما خرج المتقي فلقي ناصر الدولة أبا محمد بن حمدان حين دخل بغداد. طبعا ده من الدولة الحمدانية، وكانت تسيطر على حلب وأجزاء من شمال العراق وأصحاب نفوذ إلى آخره. يقول لك: وجاء مطر كأفواه القرب، وامتلأت البلاليع وفاضت ودخلت دور الناس، وبلغت زيادة دجلة 20 ذراعا. وبعدين يقول لك: وقعت حرب بين الأتراك والقرامطة. القرامطة اللي هم هتلاقي القرامطة موجودين في كل وقت في هذه السنوات، وهتلاقي فيما بعد برضه مش القرامطة، هتلاقي في الجماعة الروم بيغزوا وبيقتلوا من المسلمين بعشرات الآلاف، وفي داخل كده برضه حروب داخلية إلى آخره، يعني يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. وتوقعت حرب بين الأتراك هم جنود الخلافة والقرامطة من ناحية باب حرب، وقتل فيها جماعة فانهزم القرامطة وخرجوا عن بغداد. إذن القرامطة كانوا راحوا يهاجموا بغداد ودخلوا قريب منها، فالأتراك حاربوهم وهزموهم. يقول لك: وزاد البلاء على الناس ببغداد، وكبست منازلهم ليلا ونهارا. مين اللي كان بيكبس أو بيهجم على الناس وياخد فلوسهم؟ الجنود والعصابات، اللي كان معروف في الوقت ده باسم العيارين، اللي هم زعماء عصابات وكانوا بيتحكموا في أحياء. ولما افتقر أهل اليسار، الناس الأغنياء افتقروا، واستتر أكثر العمال لأجل ما طولبوا به مما ليس في السواد. الناس اللي هم الولاة كان عليهم فلوس يدفعوها، الأرض ما بتعملش، ما فيش فيه أمن، إذا يقولوا مش عارفين يدفعوا اللي عليهم، ما هو تولى المنطقة الفلانية ويدفع لنا في السنة كذا، فما فيش في امن، ما فيش ناس بتزرع، في وباء، في مجاعه، في كذا في كذا، وعليه كذا مش عارف يدفع، فاستتر، اختفى. ولما خرج اصحاب السلطان الى ما قرب بغداد فاغاروا على ما استحصد من الزرع، حتى اضطر اصحاب الضياع الى حمل ما حصدوه بسنبله. الجماعه اللي هم المفروض منهم ان هم يحموا الامن، اللي هم البوليس، اللي هم الشرطه، اشتغلوا حرامية وراحوا رايحين بقى على المزارع، و يعني يستحصدون، ياخدوا الزرع. فاضطر اصحاب المزارع ان هم يحصدوه بالسنبل بتاعه قبل لما يجي الناس دي تسرقه. ولك: ووقع بين توزون وكورتكين التركيين 2 من زعماء
الأتراك اللي هم الجنود وقعت بينهم بقى مشادة وحرب، فصعد توزون إلى الموصل وأنفذ في طلبه فلم يلحق. يعني توزون ده اتغلب وطفش إلى الموصل وقعدوا يطلبوا وراه مش لحقوه. ده طبعا يعني يلبسكم شيعا وضيق بعضكم بعض بعض. وبعدين ثم دخل سنة 31 و300 ولف من حوادث فأنا في أول محرم وهو نصف من أيلول قوي الحر وأخذ بالأنفاس وخرج أيلول كله عن حر شديد ودخل تشرين بمثل ذلك وكان في الإلم همش ده حر. وفي سفر ورد الخبر شوف بقى سيدي بورود الروم إلى أرزن و100 فرقين وأنهم سبوا وأحرقوا. يعني الدولة البيزنطية كانت لا تزال موجودة في القسطنطينية ولها حدود متاخمة لحدود الدولة العباسية فيما يعرف الآن بآسيا الصغرى أو تركيا دلوقتي. وكانوا بقى خلي بالك إن كان قبل ذلك بقى في عصر الدولة الأموية حاصروا القسطنطينية مرتين وكانت العرب هم اللي غالبين. بعد كده ابتدت الأمور تختلف، العرب ضعفوا خاصة في الدولة العباسية الدولة العصر العباسي الثاني، فابتدى البيزنطيين أو الروم ابتدوا هم بقى اللي يهاجموا وابتدت هجومهم يوصل إلى البلاد اللي هي تابعة للدولة العباسية في آسيا الصغرى اللي من تركيا دلوقتي. وبعدين وصلوا لغاية لما عادوا بيوصلوا إلى حلب وإلى يعني وصلوا إلى شمال العراق وشمال سوريا. ودي كانت حرب بقى عبارة عن حرب تدميرية، يعني بتذكرنا بحرب المدن بين صدام وبين إيران. يعني هي حرق البلاد، قتل الأسرى، سبي بلا هوادة. ده اللي كان بيعمله الروم. فده برضو ويذيق بعضكم بأس بعض، هم كلهم مع بعض كفرة. الجماعة اللي هم في العصر العباسي اللي هم بيسمون نفسهم مسلمين دول بيقدسوا محمد يعني محمديين، والجماعة الروم اللي هم بيقدسوا المسيح يعني مسيحيين. فالمسيحيين والمحمديين بيضربوا في بعض، بس المسيحيين بقى في الوقت ده هم اللي كانوا الكفة الغالبة. وفي الربيع الآخر عقد نكاح. شو بقى الناس في إيه وده في إيه؟ عقد نكاح لأبي منصور إسحاق بن المتقي اللي هو ابن الخليفة على علوية بنت ناصر الدولة أبي حمدان بن حمدان، يعني من الدولة الحمدانية اللي كان فيها سيف الدولة وأبو فراس الحمداني وأراك عصي الدمع عصي الدمع أراك يا جرجرني وأراك على 100,000 دينار و500 درهم. 100,000 دينار ده المهر بتاع البنت. وجرى العقد بحضرة الخليفة ولي العهد على الجارية مش عارف ايه اللي اجرى العقد فلان فلان. طز في الناس دي كلها. يقول لك ونصر وضرب ناصر الدولة سكة يعني عملة فزاد فيها عن ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني لا اله الا الله انا الله ومحمد راح حاطط بقى صلى الله عليه وسلم جنب محمد. ده بقى التطور الخطير. وضيق ده طبعا هم محمديين. وضيق ناصر الدولة على المتقي بالله. ناصر الدولة اللي هو عامل الموضوع ده ابتدى يضطهد الخليفة. يقول لك ضيق ناصر الدولة على المتقي بالله في نفقاته وانتزع ضياعه وضياع والدته. يعني خد ضياع الخليفة وضياع ست ام الخليفة. طبعا يلبسكم شيعا وضيق بعضكم بأس بعض. وفي آذار يعني مارس من هذه السنة غلت الأسعار، اسمع بقى، حتى أكلوا الكلاب. ووقع الوباء، بنام في مجاعة في وباء. وقع الوباء ووافى من الجراد الإعرابي الأسود أمر عظيم. راح جاي جراد أسود وبعدين اضطروا ياكلوا الجراد ولا حتى بيع كل 50 رطلا بدرهم. فده كان يعني الجراد اللي جاي ده عشان خاطر ياكل المحاصيل مات منه كتير، فالفقراء أكلوا الجراد. ولا فكان ذلك معونة للفقراء لشدة غلاء الخبز. كانوا الجراد أحسن لأنه مش لاقيين ياكلوا عيش. وفي القادة خرج المتقي إلى الشماسية لصيد السباع. شوفوا الناس في إيه والخليفة في إيه، راح عشان خاطر الصيد يا أخي. وفي هذه السنة خرج خلق كثير من التجار من بغداد مع الحاج للانتقال إلى الشام ومصر. ناس كثير من التجار خايفين على فلوسهم فسابوا بغداد وهاجروا إلى الشام ومصر
لاتصال الفتن ببغداد وتواتر المحن عليهم من السلطان، عشان خاطر دايما في حروب داخلية بين الأتراك وبين بعضهم، وبين القرامطة وبين الأتراك، وبعدين طبعا الجماعة الروم كانوا بيجوا. فما ينفعش البيزنس، مش ما ينفعش كده يابا، البيزنس عايز أمان. فطلعوا بفلوسهم وراحوا إلى الشام ومصر، اللي هي النفوذ بتاع الخليفة مش موجود في الشام ومش قد كده في مصر، فراحوا يمكن لهم يعني بيئة أصلح للاستثمار. ووصل الخبر بأن القرمطية ولد له مولود. القرمطي اللي هم القرامطة كانوا زي ما قلنا بيغيروا على الدولة العباسية، والدولة العباسية بتحاربهم، مرة تسالمهم وتديهم فلوس. فلما القرمطي بقى ولد له مولود، فالبريدي اللي هو كان والي راح باعت هدية عظيمة للقرمطي فيها مهد ذهب مرصع بالجواهر. بعت للعائل البيبي الصغير مهد سرير صغير كده حلو قوي من الذهب ومرصع بالجواهر. يعني احنا عندنا هنا بقى واحد زعيم عصابة اللي هو البريدي، اللي هو معين من الخليفة على الحتة ديت اللي هي مجاورة للقرمطي، فعايز القرمطي يبعد عنه. فالقرمطي الآخر زعيم عصابة، فزعيم العصابة ده بعت لزعيم العصابة ده لما ابنه اتولد بعت له مهد أو سرير ذهب مرصع بالجواهر. وبعدين يقول لك وكثر الرفض، يعني كثر التشيع، وطبعا ده ضد الحنابلة، فنودي ببراءة الذمة ممن ذكر أحدا من الصحابة بسوء. أي واحد يشتم معاوية أو أبو بكر أو عمر أو عثمان أو أبو هريرة يبقى نهاره أسود. ده الإعلان الذي ظهر هنا بقى. طبعا كما قلنا يعني هذه مظاهر لتعذيب الجزء. نذكر بقوله سبحانه وتعالى: أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. صدق الله العظيم. أنا أسأل الله أحبتي ونرجو من حصص قرية وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشرف واللايك، وعليكم السلام.